السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف شو يا شباب؟ تكونوا بألف خير. معكم جسلي جاكم فيديو جديد وحلقة جديدة. وجه شباب، خلونا نصلي على نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. قبل ما نبدأ الفيديو خلونا ندعي لأخواننا في فلسطين، الله ينصرهم. ويلا خلونا نخش في الفيديو. بس هذا الفيديو راح يكون فيه موسيقى أو انترو عن الفيديو، حيكون قصير جدا ويتكلم عن القضية الفلسطينية اللي حكوا عنها كل اليوتيوبر. طيب يا شباب، كلنا سمعنا عن قضية فلسطينية في الآونة الأخيرة، وفي مشاهير وفنانين يتكلموا عنها، حتى في يوتيوبر تكلم عنها. بس يا جماعة الخير، في ناس انتقدوا الإشي هذا وقالوا إنه كل اللي بيعملوه حاليا بس عشان المشاهدات وبس، كمان مشان يطلعوا ترند في اليوتيوب. بس صراحة أنا ما متفق مع هذا الكلام، وإنت كمان لما تشاهد الفيديو للنهاية ما راح تتفق معي كمان في كل هذا الحكي. فتابع الفيديو النهاية، خلونا نشوف. أنا راح أوريكم فيديو كيف مشاهير من جميع أنحاء العالم يتكلموا عن القضية الفلسطينية وبيدعموا القضية الفلسطينية من جميع أنحاء العالم، أجانب. فكلهم بسبب الصوت اللي صوتناه كلهم بدوا يدعموا القضية الفلسطينية ووقفوا معانا. أقول لعزيزي المشاهد، بعد ما سمعت هذا الكلام، هل تعتقد فعلا إنه جميع المشاهير العرب أو الناس اللي تصوروا عن القضية الفلسطينية فكله راح في الفاضي؟ يعني كل الحكي اللي حكوه راح في الفاضي. اكتب لي في التعليقات، حابب أقرأ آراءكم. وبس إذا تيجي في القناة لا تنسى تشترك في القناة وتفعل جرس الإشعارات. قناتي عبارة عن قصص رعب. في أغلب الأحيان فيديوهاتي ما كذا أو ما انتقاد، فأغلب الأحيان فيديوهاتي كلها قصص، بس عبارة عن قصص. فإن شاء الله أنا حاب أنوع في القناة. إن شاء الله حنوع لكم في القناة، أنشر لكم فيديوهات مختلفة، بس المهم إنها فيديوهات مختلفة. فبس اشترك في القناة وتدينا لايك عشان المقطع ينتشر، وتشارك المقطع عشان غيرك يشوف. بس مع السلامة، أشوفكم في فيديو جاي، وترقبوني إن شاء الله. الفيديو جاي قصة رعب مثل ما وعدناكم الفيديو الماضي. ويلا